هاي داك الشيء اش فيها؟ بنادم كيشرب الشراب كتلقى الايمان ديالو حسن من داك اللي كيصلي ولا هذا. كاين اللي كيمشي على الحج، فهمتي؟ باش يقول الحاج وكيركع في عباد الله، فهمتي؟ سكيليا بنادم بلي الله يعفو عليه، بنادم كيدخل المحل ويشرب، فهمتي؟ يعني تدخل محلك وتشرب وما تخافش من الله. علاش الخوف؟ تخبى في محلك. واش بنادم اللي كيسكر ما كيخافش من الله؟ البلاد عندنا كلها حرام، بنادم كيديو ديالو اكثر من داك الشيء ديال كيسكر، فهمتي؟ بنادم كيخرجوا من المحل وكيلوحوه في الزنقة، هذيك هو الحاجة اللي حرام. اشنو بان لك في الناس اللي تي يشربوا الخمر في شعبان وحنا مقبلين على شهر رمضان؟ ونطلبوا الله يعفو عليهم بكل صراحة، بنادم كاع مبليين، انا مبلي، كاع الامة مبليه، فهمتي؟ انت مبلي؟ وما فيها مبلي، الله يعفو علينا. يعني عندك عادي تشرب في شعبان؟ هذا شهر الغفران هذا، فهمتي؟ هذا هو الشهر ديال الغفران. ولكن باش غنستعدوا لشهر الغفران، واش عندك عادي تشرب في شعبان؟ وبنادم يشرب ولا ما يشربش، ولكن بنادم ما عنده شي ايمان، فهمتي؟ الايمان قوي، فهمتي؟ بنادم راه التوبة مفتوح، فهمتي؟ بنادم يشرب، فهمتي؟ بنادم كيخرج كيلقى البيسات محلولين وداك الشيء حتى هو كيتشجع باش ياخذ داك الشيء. ولكن علاش 40 يوم خصك تقطع الشراب على عاد تستعد؟ دوك الناس المسؤولين حتى هما في هاد، حتى هما كيشاركوا في هذه الجريمة، علاش ما يسدوش 40 يوم، يسدوا البيسريات، يسد كل شيء، فهمتي؟ بنادم يرتاح يولي يشوف الصلاة ويشوف شي حاجة اخرى، فهمتي؟ واش انت عندك عادي ولا ماشي عادي؟ عادي داك الشيء اش فيها؟ بنادم كيشرب الشراب كتلقى الايمان ديالو حسن من داك اللي كيصلي ولا هذا. كاين اللي كيمشي على الحج، فهمتي؟ باش يقول الحاج وكيركع في عباد الله، فهمتي؟ ويمشي يدخل القبوس الشراب، عطية بير للحاج، الحاج هو سميت الحاج. الحاج هو عندك هنايا، بنادم بالك pauvre هنايا، شري لي حولي ولا حجيج ماشي على الحاج. سكيليا بنادم بلي الله يعفو عليه، بنادم كيدخل المحل ويشرب، فهمتي؟ يعني تدخل محلك وتشرب وما تخافش من الله. علاش الخوف؟ تخبى في محلك. واش بنادم اللي كيسكر ما كيخافش من الله؟ كاع بنادم كيخاف من الله، بلي الله يعفو عليه. ولكن الشراب حرام. راه كلشي حرام، حنا بلاد، راه بلاد عندنا، البلاد عندنا كلها حرام. بنادم كيديو ديالو اكثر من داك الشيء ديال كيسكر، فهمتي؟ بنادم كيخرجوا من المحل وكيلوحوه في الزنقة، هذيك هو الحاجة اللي حرام. وعلاش بنادم ما يصبرش حتى يخرج سيدنا رمضان ويشرب كاع ما كان؟ المهم بنادم رمضان راه كيصوم بالنية ديالو، كيصوم داك الشيء. كاين اللي يعني انت بقات 40 يوم لرمضان عندك هانيه تسكر فيها. هانيه، حد كتشوف بياس محلولين وداك الشيء محلول، هما المجرمين الكبار كيديروا الذنوب ديالنا حنايا.